السلام عليكم الشباب، كنتمنى تكونوا الف الف خير ومرحبا بكم في فيديو جديد في دورة تعلم SEO. في هذا الفيديو هذا غنديرو تطبيق ديال ال keyword research. Donc غندخلو نيشان في الفيديو كيف ديما، ورقة و stylo. Donc بالنسبة les outils اللي غادي نخدمو بهم، عندنا اول outil اللي هي SEMrush، وهي احسن outil في ال keyword research الصراحه، ماشي غير في keyword research ولكن في ال SEO كامل. كما كتشوفوا هنا كاين بزاف تاع les options، هانتوما بزاف تاع les options: advertising، social media، content marketing، trending، يعني كاين بزاف تاع les options. خليكم تعرفوا عليهم من بعد كاملين، حيتاش الصراحة ميمكنش ندوز عليهم كاملين. خليكم تعرفوا عليهم. دابا اللي غادي نديرو هو نديرو واحد le test ديال ال keyword research. انا غادي نجرب بال mot clé ديال déménagement، entrée. وغادي نختار شي بلاد من غير المغرب باش ما نطيحوش في ال site web ديال شي واحد وما نطيحوش في ال keyword ديال شي واحد. نديرو فرنسا مثلا. Donc voilà، هادو هما les infos ديال هاد ال keyword ديال déménagement. كيف ما كتشوفوا، هذا كتسمى ال KD اللي هو ال keyword difficulty، كنعرفو به ال keyword شحال صعيبه. ها نتوما كتشوفوا 74%، وهنا مكتوبة hard يعني صعيب. Donc هاد ال mot clé راه صعيبة بزاف. هنايا البلدان اللي كيقلبوا بزاف على هاد الكلمه. Donc عندنا اكثر بلاد كتقلب على déménagement هي فرنسا، من وراء سويسرا، كندا، المغرب، بلجيكا، الجزائر. وهنا ال keyword intent اللي كنا هضرنا عليه قبل. كيف ما كتشوفوا هاد ال mot clé ال intent ديالها هو commercial، يعني الناس كيقلبوا باش يشريو واحد ال produit ولا يخلصوا واحد ال service. هادو معلومات ديال SEA، ال CPC، هادو الناس اللي كيخدموا بال ads، ال competitive density. المهم هادشي ديال الناس اللي كيخدموا بال ads هنايا، ديال هذاك كيخدموا بال organique ولا كيخدموا بال ads بجوجهم. Donc كما كتشوفوا، وكنا قلنا انه الكلمة في الفيديو اللي فات الا كانت فيها غير هاد ال term بوحدو فراه كتكون صعيبة بزاف، وهادشي اللي كنشوفوه هنايا. كيف ما كتشوفوا راه ال keyword very hard. غندخلو هنايا باش نشوفو details اكثر. هنا كنشوفو بزاف ديال les propositions تاع ال keywords. عندنا هنايا ال keyword، عندنا هنا ال intent ديالها، وعندنا هنا ال volume، هنا عندنا ال KD اللي هو ال keyword difficulty، كل ما كان طالع كل ما كان صعيب انك ترانكا في ال mot clé. هادي metric ديال ال ads، الناس اللي كيلقوا ال ads. SERP features هي la page ديال recherche، المهم هادي معلومة اخرى. SERP هي search engine result page. من بعد غنشوفو ال plan ديالها هي كيفاش. By the way، ال SERP هي la page اللي كيطلع فيها ال résultat، ديك la page اللي كيكونوا فيها les liens اللي كتقلب في جوجل، فديك la page techniquement كتسمى SERP، search engine result page. وهنايا امتى اخر مرة SEMrush دارت l'update لهاد ال keyword، زعما امتى اخر مرة قلبات على هاد ال keyword فين واصله. Donc كيف ما كتشوفوا هنا عندنا ال intent، وكيف ما قلنا انه ال keyword كل ما كانت صغيرة كل ما كانت صعيبة بزاف باش تريفينا. صافي، حنا غادي نبدل، انا نديرو مثلا باري. كيف ما كتشوفوا هنايا ولا ال KD هابط، ولا بالخضار ولا بالصفار، مبقاش ديك الحمراء، مبقاش ديك الصفر الغامق. كاين 12، كاين 24، كاين 16، ماشي بحال في الاول كنا كنشوفو كدا و50 كدا و70، كانت كثيرة بزاف. وإلا بغينا نزيدو نهبطو ال KD كنجيو هنايا نديرو مثلا very easy، ولا نديرو برقم، حنا كاع نديرو واحد 20 ولا واحد 12. هنا كاين ال volume، هادو les filtres بعدا باش نكونو فاهمين، هادو les filtres كتفلتري مثلا شحال بغيتي ال keyword، شحال من واحد يكون كيقلب عليها في الشهر. هنا ال keyword difficulty، هنا ال intent. كتشوف مثلا انك تخدم على شي produit ولا شي service فغادي دير commercial، كنتي كتبغي ترانكا في شي information فراك كدير informational الى اخره. هذا CPC ما عندناش به علاقة في ال SEO. Include، exclude، هادو اللي بغيت انكلي ولا تاكسكلودي شي keyword. وهنايا الكلمات اللي مديتيكتين في les mots clés. مثلا هنا عندنا كارطون، الا كليكيت هنا غيطلعوا ليا كاع les mots clés اللي فيهم كلمة كارطون. ها هي carton déménagement Paris، هذا produit كيقلبوا عليه الناس، ها هو ال KD ديالو 24. Carton déménagement Paris تاهي نفس، كتبان نفسها تقريبا. كارطون. Carton كاملين تقريبا بحال بحال. هنايا prix، الا دخلت ال prix ها شنو غيطلع ليا. هادو ما عندهمش KD. المهم نرجعو ل déménagement ونجربو نخدمو بال filters. Filters نديرو ال volume نخليو كيف ما هو، ال KD نديرو very easy، وال intent نديرو commercial، باش هكذا نلقاو des keywords اللي عندهم volume هابط في ال recherche، بغيت نقول هابط في ال difficulty، يعني ساهل تريفيرونسا فيهم، وفي نفس الوقت عندهم واحد ال intent commercial، يعني ممكن يربحونا، ممكن يجيبونا فلوس. كما كتشوفوا هادو كاملين keywords اللي ممكن انهم يجيبوا لك résultat، واخا يبان لك ال volume ديالهم هابط، ولكن هادو كانوا keywords ساهلين، يعني ممكن تريفيرونسا فيهم كاملين بسهوله، دير فيهم واحد ال résultat مزيانه ويرجع على 720 ل 390، 390، 320، 260، يعني راه غادي يكون عندك واحد العدد كبير ديال recherche. وهاد الارقام هادو راه ماشي ارقام مضبوطه، les outils ما كيعطيوكش ارقام مضبوطه، ولكن تيكونوا غير estimation. اما الرقم الحقيقي فراه دائما تيكون كبر من هادشي بزاف. الا كانت 720 تقول 1300 مثلا، 390 نقول واحد 700 تقريبا. يعني دائما les outils ما تعطيوكش ارقام مضبوطه وتعطيوك قل من المتوقع. اتفقنا؟ Donc هذه هي l'outil ديال SEMrush. كيف ما كتشوفوا راه فيها بزاف ديال les options، من غير ال keyword research فيها بزاف ديال الحاجات اخرين ممكن تعرفوا عليهم من بعد. في هذا الفيديو ده كنهضروا غير على ال keyword research. وبالنسبة ل l'outil اللي غنخدموا بها بزاف في ال keyword research فهي SEMrush نيت. كاين des outils اخرين ديال ال keyword research بحال هادي كتسمى Answer the Public، هي مزيانه. نقلبوا فيها حتى هي على déménagement Paris، نشوفوا البلاد، نديرو فرنسا كيف ديما، نديرو فرنسا. وبالنسبة للغة غادي نديرو الفرنسي French، ونديرو search. هادشي نعاودو من الاول. Déménagement Paris، البلاد فرنسا، واللغة هي français. Search. خصني ندير login الشباب، مشكلة هادي، المشكلة معزيزش عليا ندير المونتاج. Oui, skip، صافي. Déménagement Paris هو دار recherche. Donc بالنسبة les questions هما اللي تيقلبوا عليهم الناس بزاف، واش des cartons déménagement Paris و jeter carton déménagement Paris. المهم هادو des mots clés اللي عندهم informational intent، ولكن تقدر تخدم عليهم حتى هما. يقدر شي واحد باغي شي service من les services ديالك واخا هو كيقلب على information. نزيدو نشوفو شنو هو اخر كاين عندنا. Société de، هادو keyword commercial intent، société de déménagement Paris، déménagement Paris، déménagement Paris prix. Donc هادو prix، donc راه باينة ملي كيقلب على الثمن، يعني راه عندو commercial intent، باغي يشري ال service ديالك، يعني c'est un client potentiel. Déménagement des Halles de Paris. هنا المهم كاين بزاف تاع les options. هنا ال keywords اللي في ب les alphabets ال A B C D حتى الاخير حرف كاين في ال keyword. في هاد le cas عندنا حتى ال Z وعندنا حتى بالارقام. وكاين كيف ما كتشوفوا راه كاين عدد لا يحصى ديال ال keywords. هانتوما déménagement Paris vélo van Paris stationnement، العجب المتعجب ديال ال keywords غتلقاو هنايا. وهادو كلهم keywords اللي كيقلبوا بهم الناس، يعني ماشي keywords اللي بروبوزاهم عليك من راسو هاد l'outil، ولكن هما keywords اللي تيقلبوا عليهم الناس. غير هو ملي تكون غتخدم بها حاول تاكد باللي انت بلي راك داير جوجل، وبلي كتختار الوجهة البلاد واللغة بشكل صحيح. يعني عندك دير Bing مثلا وانت كتقلب هاد الريفيرونس في جوجل مثلا. Donc هذا كان بالنسبة ل l'outil ديال Answer the Public، ها هي السمية ديالها، نزومي عليها Answer the Public. كاين واحد l'outil كنخدم بها باش نعرف keyword difficulty بلا ما ندخل لل SEMrush. هي هادي كتسمى Ahrefs، حتى هي دايرة بحال SEMrush، ولكن اللي زوين فيها انا دايرين des outils لا برا ديال ال tool، ما كتحتاجش دير login. وها هما كاينين هنايا لتحت، هما كاملين كاينين هنا، ال free tools كاملين كاينين هنا. donc الا بغيتي تشوف ال keyword difficulty ديال شي mot clé، راه كتجي هنايا كدير مثلا البلاد، نديرو فرانس، ودير check keyword، كتفيريفي بلي راك ماشي un robot، بحال ما هكذا. كما كتشوفوا هاد ال mot clé هادي عطاتنا 50. كل outil كتعطيك رقم مختلف، بحال هادي SEMrush عطاتنا 74، Ahrefs عطاتنا 50، ولكن راه بحال بحال في الصعوبة، هما ما تيكونوش قد قد في الارقام، حيت كلهم كيعتمدوا على metrics ديالهم بوحدهم، KPIs ديالهم بوحدهم، ولكن كيكون نفس النتائج ولا نفس مثلا في الصعوبة، ديك عطاتنا 74 وديك عطاتنا 50، فراه هي نفسها تقريبا. وكيف ما قلنا راه فاش كتزيد السمية، كتحسب السمية ديال ال head term بوحدو بلا modifier، كتكون ال keyword صعيبة بزاف. مثلا غادي نزيدو واحد modifier تاع المدينه، غنديرو باري، وغنشوفو ال difficulty شحال تولي، واش غطلع ولا غتنزل. donc من 50 هبطنا ل18، حيت زدنا واحد ال modifier، ال keyword مبقاتش قصيرة بزاف، مبقاتش فيها مقطع واحد ولا فاش دير المقاطع اللي هما المدن. وغير حيتاش باري مدينة كبيرة، داكشي علاش عندها هاد ال difficulty 18. ما درناش شي مدينة اخرى، مثلا الا درنا شي مدينة اخرى غادي نلقاو قل. 9، تولوز لقينا فيها مثلا ال keyword difficulty هي 9. نشوف معايا من 50 كانت déménagement فيها 50، ولكن ملي حددنا المدينة هبطنا ل9. وإلا كانوا شي مدن آخرين ممكن تلقى قل، بعض المرات كتلقى zéro، keyword difficulty ديالها zéro. ولكن واحد الحاجة غنأكد عليها، إلا كان ال site web ديالك باقي جديد، يعني يلاه تكريا ما قديمش بزاف، فراه هاد ال keyword difficulty ماشي ليك انت. هذا بالنسبة لشي واحد اللي ال site web ديالو déjà قديم، déjà معروف في جوجل، déjà bien indexé، déjà عنده شوية واحد ال portefeuille اللي assez bien ديال، ولا نقولوا moyen ولا شويه، المهم عنده واحد ال portfolio ديال ال backlinks اللي زوين. اما الا كان ال site web déjà مكري، فهاد الرقم هذا دائما وليت تزيد عليه واحد 15 تقريبا. مثلا عندك 9، زيد عليها واحد 15 تولي 24، داك هو ال keyword difficulty ديالك الا كان ال site web ديالك باقي جديد. ولا زيد حتى 20 كاع، انت قول 29، 29 هذا هو ال keyword difficulty ديالك. حيت هاد الرقم هذا مديور بالنسبة les sites web اللي عندهم نفس تقريبا نفس ال DR ديال هاد les sites هادو. اما راه دير اللي درتي واخا تبان لك 9 وتلقى راسك ما ريفيرونسيش فيها، واخا دير جهدك كامل. الصراحة درتي جهدك كامل غادي تريفيرونسا. المهم ندوزو ل l'outil الثالثة اللي هي ديال جوجل نيت، سميتها Google Keyword Planner. بالنسبة ل Google Keyword Planner، هذه هي ال interface ديالها، كتلقاوها هنايا في ال tools. كتجيو tools، كتدير Keyword Planner، كنجيو هنا كنختاروا البلاد، نحيدو المغرب ونديرو فرنسا كيف ديما، France، save، ونكتبو ال mot clé ديالنا déménagement مثلا. نكتبو كاع ال keywords اللي حنا بغينا نخدمو عليهم، غير هو كونوا مقاربين في ال niche. نديرو déménagement Paris، déménagement France، حتى لحد 10 ديال ال keywords كداوك maximum 10. حنا غير كنتيستيو دابا، donc حنا ماشي مطالبين نديروهم كاملين. نديرو get results. donc voilà، déménagement كيقلب على ما بين 10,000 حتى ل100,000 شخص في الشهر، كاينه من 10,000 حتى ل100,000 حالة بحث. وهادشي اللي كيبين علاش هي صعيبة، صعيب انك تريفيرونسا فيها. بالنسبة ل déménagement Paris من 1000 حتى 10,000، déménagement France من 100 حتى 1000. وواحد القضية ان جوجل براسو هاد الارقام هادو تيكون غلط فيهم، ممكن يكون اكثر من الارقام اللي كتشوفوهم، ممكن يكون اقل منهم. كاين كيعطيك keyword ideas حتى هما كيكونوا keywords اللي تيقلبوا بهم الناس. مثلا عندنا déménageur من 10 حتى 100,000 حتى هي. Devis déménagement, déménagement pas cher, garde meuble, société de déménagement. Donc تعطيك des propositions ديال ال keywords، وهاد les propositions هادو ممكن انك تاكسبورتيهم، تيشارجيهم اما في Google Sheet، تامبورتيهم في تاكسبورتيهم في شي Google Sheet ولا في fichier CSV. وراه كيعطيك واحد العدد كبير تاع ال keywords، كبير بزاف. ترى عندنا هنايا شحال ديال les pages عندنا ولا شحال ديال les éléments؟ عندنا 100 pages وعندنا 1726 keyword. تبقى تقلب حتى هي. ولكن بالنسبة ليا كاين واحد الطريقة اخرى باش كتقلب بها ال keywords، اللي هي Google نيت، la barre ديال ال recherche تاع جوجل. راه واحد l'outil ديال ال recherche، راه ديال keyword research اللي واعرة بزاف، حيت ال user هنا فين تيقلب، donc هنا فين كيطلعوا les propositions. غنديرو déménagement، طالع لي résultat ديال المغرب. انا غادي نطلع résultat ديال شي بلاد اخرى، نديرو فرنسا. Donc voilà، نتوما هنا هادي واحد l'outil ديال Ahrefs نيت، سميتها Ahrefs Toolbar. راهم عطاوني des propositions هنايا، هادو ads مخلصين. غنبداو من هنايا. Donc je déménage en France، هادي هو déménageur pas cher. المهم حنا قلنا حنا في ال keyword research دابا، ماشي في ال competitor analysis. Donc كنشوفو غير ال keywords، كنهبطو لتحت كنلقاو بزاف ديال ال keywords اللي كيقلبوا بهم الناس. ولا بغيت نزيد نعرف كندير بحال ما هكذا وكيطلعوا ليا des propositions، طلعوا لي des propositions. نديرو باغي، ها هما ال keywords اللي عندهم علاقة ب déménagement Paris. Donc هاد ال keywords كاملين ممكن تخدم عليهم باش تريفيرونسا فيهم كاملين. وبطبيعة الحال كتجينا هادو des questions هما كيقلبوا بهم الناس، ممكن تستغلهم في ال site web ديالك باش تجيب واحد العدد ديال ال trafic. وعندنا هنايا هما ال keywords عاوتاني، هادو keywords مهمين. علاش؟ حيت هادو من اكثر مصدر موثوق هو جوجل براسو، يعني ما عطاتهم لك لا outil لا والو، جوجل براسو تيقول لك هادو هما ال keywords تيقلبوا بهم الناس. ولا بغيتي تلقى عدد اكبر ديال ال keywords فهي سهلة بزاف، كتجي هنايا هيا هما هادو كاملين des propositions اللي ممكن تخدم عليهم. بطبيعة الحال ميمكنش تخدم كلشي، مثلا Jeux olympiques فاتو مبقاوش، كدير espace كيتعطاك بزاف ديال les propositions. عاوتاني كتحط ال pointeur هنايا كتعطاك des propositions، كدير espace ما تبدل والو، كتجي هنا البري عاوتاني كتعطاك des propositions. يعني كاين اختارت حتى هي في ال keywords. Donc بالنسبة لل keyword research هادشي اللي كاين ياك. الحاجة اللي نوصيك عليها انك تختار keywords اللي باقي لي ساهلين، اللي يكون عندهم ال KD ديالهم هابط، يكون very easy ويكون كيماتشي ال intent ديالك. الا كنتي باغي تبيع شي service ولا شي produit فراه تخدم على ال commercial intent، تكونسونطرا عليهم اكثر. واخا يكون ال volume ديالهم هابط ماشي مشكل، حيت كيف ما قلنا هذا الرقم تيكون ماشي حقيقي 100%، تيكون غلط. وزيد عليها انت اصلا باقي كتعلم، يعني واخا يكون ال volume هابط مزيان ليك باش انت تجرب شوية وتحاول باش تراكي شي site web اللي في واحد ال keyword اللي ساهله. عاد من بعد ديك الساعات اللي بغيتي تراكب في شي keyword اللي صعيبة تكون عارف شنو هو دير وعارف منين دوز. اما الا جيتي من ال départ باش بغيتي تراكب في شي keyword اللي صعيبة فراه غادي يكون صعيب عليك، وهادشي يقدر يجيب لك الاحباط، حيت غتلقى راسك ما كدير حتى شي résultat وما كدير حتى شي نتائج، غتلقى راسك غير في بلاصتك. داكشي علاش بدا ب keyword اللي ساهله باش دغيا تريفيرونسا فيها وترانكا فيها، وهكذا غادي تحس بواحد ال motivation وغادي تعرف راسك شنو هو كدير. اتفقنا؟ Donc هذا ما كان بالنسبة لل keyword research. في الفيديو اللي جاي ان شاء الله غادي نهضروا على ال on page SEO، وبالضبط غنهضروا على ال technical SEO. هذا ما كان، ونشوفكم في الفيديو اللي جاي ان شاء الله. السلام عليكم الشباب، كنتمنى تكونوا.